السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ المهم الدراري، انا حسن عاوتاني. شتي الملاحظه. حتى فاش جلست قدام المراية كيبان لي هادو مزديين. هي راه لاحظتها شحال هادي، يعني دابا شفتها ودققت فيها وقلت الناس زمان كانوا يقولوا ودي لا مزيين لك هادو. عرفتي راه راسك كتضرب بالعين، يعني كتنيج على الواحد، فهمتي كيفاش كتنيج على الواحد. سمعتوا هادشي اللي سمعت ولا انا اللي سمعت؟ وقال لك 3 المليون ديال الدريات فوق 30 باقيين بلا زواج. واش كتسناو الدريات يديموا الامانة انتو؟ نتوما زعموا شويه، زعموا مع الدراري شويه. نتوما في غادي نبان ساب نيتي، فين باغي نمشيو نتوما؟ ها باغا pilote، واخا لا دابا نزلوا لك من الطيارة على راسو، واخا لا ما نديروش ليه الباراشوت يهبط نيشان عندك. عيقوا شويه، راكم غاديين في العنوسه. 30 عام وباقا بلا زواج، ما كبنيتي؟ اش كتسناي؟ الوحي قاعد فيقوا. دابا المشكل راه ماشي في البنات، ماشي في الدراري، دابا المشكل في الزمن اللي الصراحة صعيب. انه الدري دابا خاصو دار، خاصو الصاير ديال العرس، خاصو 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 خاصو، داكشي علاش ما خاصوش يتزوج. اما البنات راه تمشي عنده تقبلك، هاد الايام اصلا تمشي عندها تقبلك. وكاين عاوتاني بنات اللي باغيين يكملوا القراية، هذا يقول لك انا بغيت نكمل القراية، اش بغيت ديري بالقرايه؟ راه غادية للكوزينه. هذا هو المشكل صراحه. المهم علينا، ندوزو الفيديو الثاني. قال لك اصعب حاجة هي الخيانه، وسير جرب تكون فيك الجوع وانت بيت في الدار ماشي داركم وتشوف الخيانة كي داير. انا بغي اقسم بالله، جرب تكون فيك الجوع وسير بات في شي دار اخرى من غير داركم، قسما بالله تندم علاش عرفتي اصلا هذيك الدار. وراه جربت اصاحبي، واحد المحنة تدوز فيها ديك الساعة اكثر من ما داز فيها فرعون. جورجينا كيعطيها رونالدو 100 المليون في الشهر، هذه mandat ديالها بلا المشاريع والاشهارات، وهي خدامه models والكادويات اللي كيعطيها رونالدو الى اخره، وفيها الحبوب في وجهها وما خلات ما دارت ديال عملية التجميل. وانت باغا تحيدي الحبوب بدانون مسوس وبالبرودويات ديال 50 درهم. ايوا ها، ايوا ها، ايوا ها، ايوا ها، ايوا ها. دابا المشكل راه الحبوب راه واخا دير لهم ما عرفتش درت لهم، الا كانوا في الوقيته ديالهم راه غينوضوا غينوضوا. شتي واخا تعيط حاربوا راه ينوضوا ينوضوا، يعني وقيته ديالهم هادي. الو الطبيب، اجي عندي ناكل الخبز ياك؟ ماشي مشكل. طبعا الخبز ما كيضرش. وناكل معاه واحد طريف د اللحيمه، ماشي مشكل. طبعا اللحم غني بالبروتينات. شي حاجة د الخس هيدا، ماشي مشكل. الخس من الخضر وفيه فيتامينات اكيد. طيب. وشي حاجة د ماتيشا فوق منه، ماشي مشكل. خذ راحتك اسيدي، بصحة. ناكل همبركيزه، ماشي مشكل. لا عندك تاكل همبرجر راه غيضرك. سير راس هذه ما كنمشي ما جبت والو فاهم. الدرا ماشي همبرجر، هذا تصعب القضية، راه في ديك la sauce اللي تكون فيها هي اللي مضرة. اما هادشي دابا راه ما سميتوش همبرجر، سميتو الخبز مع شوية د اللحم مع شوية همبرجر، راه فيه ديك la sauce وداكشي، يعني هذيك هي القضية الخايبة فيه. تبرسلوا قضية عندهم. يا ربي زوجني ببنت تكون قارية وزوينه، يا ربي زوجني بنت تكون زوينه، يا ربي زوجني يا بنت، يا ربي ها زوجني. هاكا خويا، اش حبسك؟ اش حبسك؟ اش حبسك ما تتزوج؟ عندك دار. اقصى حاجة هي اكثر حاجة كتخوف الشباب هي السكن. السكن ما كاينش السكن، كون كان السكن كلشي تزوج اصاحبي. السكن هو المسؤولية اصلا. كاين هذيك تماره وداكشي تاع les congés وداك التخربيق اللي كيبرصو عليكم راسك، راه غتجيب وغتمشي تخدم تجيب داكشي، يعني عاد عجب. ولكن السكن ما كاينش السكن، مشيتي فيها ديور الكرا وداكشي هو اللي تدي لك فلوسك للشباب بالرجوله. السكن هو اعدى مشكل عند الناس اللي باغيين يتزوجوا. صافي عندك السكن راه موفر لك كلشي صراحه. بالرجولة السكيتي عنده واحد الشعار: القناعة كنز لا يفنى. 1-0 قاضية الغرض باش دينا ال finale. سوريا درنا ليها bye bye، السعودية bye bye، صيفطناهم يشريو الكادوات لعائلتهم. دابا راه ليا الجزائر ولا الامارات. المهم اللي راه فعلا ما رحمهمش، فعلا ما رحمهمش. حاجة وحدة اللي عجبتني اليوم انا من غير المنتخب المغربي ديالنا. الحارس ديال سوريا قسما بالله الا واعر بالرب. عرفتي شحال حبس ليهم اصاحبي؟ كون ما حارس كون راه شي 4 الاهداف دابا تسجلوا في الماتش. بالرجل كاين هذاك الحارس، كاين بالرجل. نشري ايفون حسن ليا، غادي يخزن ليا المعلومات، يدير ليا التصاور. غنوري لكم دابا التقاشر، تقاشر شوفوا شحال دايرين، 3000 درهم تقريبا، 2500. شوف 50000 تقاشر، غلا من اللبس اللي لابس هناك، في الاخر خنازو. 3000 درهم، 3000 درهم تقيشنا مالك؟ 3000 درهم غتغطي بها الدار كاملة واخيلا 3000 درهم. والله الا وتنحس هاد خينا تيضحكها بزز، ما عرفتش ضحك ديالها كنقول له هو تيضحك بزز. المهم ما علينا، الله يخليك ديما ضحك. المهم الدراري هكذا سالينا هاد الفيديو، نتمنى ديروا داك لايك والاشتراك في القناة، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، وتهلاو.